السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. جايلكم النهارده بارخص واحسن مكنسه في مصر. بجد انا ما كنتش متوقعه ابدا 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 ان هي تطلع بالجمال ده. يلا بينا نشوف ايه الامكانيات بتاعتها. اولا هي تركي، مكتوب عليها ميدين تركي ومحفور عليها برضو جوه. هي تبع شركه اوركا. في كذا وكيل بيبعتها. بس انا هقول لكم في الاخر انا جبتها بكام ومين الوكيل اللي جبته منها. يلا بينا نفتح ونشوف ايه الامكانيات اللي فيها وايه الحاجات اللي فيها. اول حاجه قبل ما انسى، وانا هشتريها الراجل اداني ده. هو بيبيعها تبع الشركه، كنت جايباه ب150 جنيه. دي كده اول حاجه. ودي بتيجي حاجات اضافيه انتي بتشتريها او ما تشتريهاش. في ناس عندها اصلا المضخه دي فمش هتشتريها. في ناس بقى ما عندهاش ممكن تشتريها. في ناس تحب تشتريها من بره براحتها. دي اول حاجه. تاني حاجه، ده اللي هو اللي بيلم التراب، الكيس بتاع التراب. اولا خامته حلوه جدا جدا، مفهوش فراغات عشان مثلا التراب يطلع منها او حاجه. تقيله وكويسه. وده المدخل اللي بيدخل في المكنسه. وفيها كمان سوسته عشان تفضي منها التراب. دي كده تاني جزئيه معانا. الخامه بتاعتها تحفه جدا. المكنسه دي زمان كانت بتيجي بالجراب ده، ماده شبه الكرتون كده. دلوقتي الحمد لله عاملينه بالقماش التقيل قوي ده وحلو قوي. تاني حاجه معايا بقى دي، انا كتبت اسم كل حاجه ووظيفتها عشان ما انساش، عشان اعمل لكم فيديو حلو كده. دي اسمها فراكه كبيره، بتغسل السجاد من غير اي مجهود. تمام. طيب ايه الفرق بينها وبين اي فراكه عاديه؟ دي فيها فرش جوه، يعني لو شلنا اهي كده في سهمين بيطلعوا لبره، واشد دي كده هلاقي جوه فرشه. الفرشه دي بتغسل السجاد. طبعا ده الراجل جربها قدامي وكان غسل السجاده قدامي. طبعا ما غسلهاش كلها، حته صغيره بيوريني بتشتغل ازاي. فعلا خطيره وتحسيها شبه المكانات الكبيره اللي هي الاصليه. اكيد مش فرشتين زيهم وكده، بس يكفي الفرشه كويسه جدا ونضفت حلوه قوي قوي. وكمان فكت الوبر من بعضه، فالسجاده نفشت وبقت جميله قوي. بس كده اهي فراكة كبيرة لغسيل السجاد بدون مجهود. طبعا اكيد لازم معاها الخرطوم ده. ودي ميزة حلوة قوي قوي، ان الغسالة دي معاها خرطوم ومعاها الايد بتاعتها. ودي ايد تانية عشان نتحكم في الطول. فدي حاجة حلوة قوي قوي قوي، عشان ممكن توصليها للسقف وممكن تدعكي براحتك. بما ان ده بلاستيك تقدري انك تحركيه جامد، غير لو كانت دي بس كانت هيبقى التحكم كله في ايدك والحركة كلها من ايدك. فدي ميزة حلوة قوي ان انت كأنك بتكنسي بالظبط. هتركبيها في دي وتشتغلي كأنك بتكنسي بالظبط، مفيش اي مجهود. دي زي ما انتم شايفين كده، دي مساحة بتمسحي بيها الارضيات. اهو كاتب سكوجي لمسح جميع المسطحات، زجاج، رخام، سيراميك. بس لو حابين تمسحوا رخام المطبخ، السيراميك بتاع المطبخ والحمام شغال معاكي. طبعا ارضيات الشقة كلها طالما سيراميك او بلاط برضو عادي مفيش اي مشكلة. فدي ميزتها ان انتي وانتي بتعملي كده مش بترجع المية بقى، لا بتشفط المية. سواء كده سواء كده هي بتشفط المية. فدي ميزة حلوة قوي فيها. يلا بينا نشوف القطعة الصغنونة دي. فيها كده بينز كده صغننة، نقط كده صغننة بتمسح نظافة كده بسيطة اهي. تنظيف خفيف للانتريه والمراتب والستاير. طبعا احنا عارفين ان المفروشات دي بالذات بتتهرى من كتر الدعك. طيب لو انا عايزة انضف تنظيف خفيف، الستارة يعني بتبقى كمان بالذات خفيفة. فدي كده ما فيهاش شعر ولا فيها حاجة. فيها البنس دي هتمشيها على الستارة هتنضفها
كويس. ولو الانتريه جه عليه بقعه مثلا عايزه تشيليها بسرعه، حاجه اتكبت مثلا عايزه تشفطيها بسرعه، ممكن تستخدميه. عايزه هو نضيف وانتي لسه منضفاه تنظيف عميق، عايزه بس اعاده خفيفه عليه كده يلمع بس. في كمان معانا القطعتين الامارات دول، القطعتين دول شفافين كمان عشان تقدري تشوفي الميه وهي بتتشفط، عشان لما الميه تخلص يعني ما يبقاش فيه شفط للميه، تقدري ان انت خلاص تعرفي ان كده مفيش شفط في الميه. الدفعه القديمه بتاعتها كانت دي سودا، فما كانش بيبين ايه الميه اللي بتتشفط او مش بتتشفط. فحلوه قوي فكره ان هم عملوها شفافه بصراحه. دي عريضه، الاتنين زي بعض بالظبط، بس دي عريضه للسجاد تبقى حلوه ان انت تعملي جزئيه كبيره من السجاد مره واحده، ودي صغننه عشان تعملي الانتريه والمفروشات والكلام ده اهي. تمام، شفط المياه من الانتريه والمراتب كمان بتعمل المراتب، ودي للسجاد بس. تمام، دول القطعتين اللي معانا القطعه دي اهي مكتوب عليها سكوجي فلور لدعك الانتريه والمراتب والسيراميك والرخام. دي بقى اللي انا بغسل بيها الانتريه والمراتب وممكن اعمل بيها لو في بقعه في السيراميك او حاجه. طبعا انا بعتذر لكم على المنظر، هو الراجل جربها وانا طبعا ما صبرتش ان انا يعني اغسلها او اعمل اي حاجه، قلت لا لازم افتح الكرتونه معاكم. لميت الحاجه كلها في الكرتونه، قلت لا لازم اوريكم المكونات كده اول حاجه وبعدين نجربها مع بعض وابقى امسحها واشيلها. تمام، بس فدي كده بغسل بيها الانتريه والمفروشات ولو في بقعه في السيراميك اهي. الفرش بتاعتها جميله قوي وناعمه، مش خشنه، مش اللي هي تبوظ لي الانتريه. بس خلي بالكم هي عايزه انتريه وركنه والكلام ده، مش عايزه صالون فيه خياطه والكلام ده. الحاجات اللي هي بتبقى متخيطه للاسف بتشد الخياطه فيها، يعني اللي هي فيها ورد بارز والحاجات البارزه دي بتبقى لا مش كويسه معاها. عايزه مفروشات تكون ناعمه ساده. بعد كده دي القطعة الأصلية بتاعتها الأساسية أصلا بتاعة المكنسة دي لشفط الأتربة، يعني هي دي بتاعة المكنسة الكهرباء، وفي نفس الوقت بتغسلي السجاد غسيل يدوي والأرضيات والسيراميك والكلام ده كله. دي لما بتغسلي السجاد بتكون ناشفة شوية وتقيلة شوية غير الفرشة التانية. الفرشة التانية بتسهل معاكي عملية الغسل، يعني شايفين دي تحسي ان انت بتعملي مجهود وانت بتعمليها. بتغسل برضو، ما بتغسلش، بتغسل بس تعملي مجهود رهيب وانت بتغسلي بيها، لكن دي هي اصلا مخصصة للغسيل بس. فدي بصراحة تحسي ان انت بتعمليش اي مجهود، مجرد بتمشيها كده خفيف بتمشي معاكي منتهى السهولة. لكن دي بيكون فيها صعوبة شوية، يعني كأنك بتستخدمي ايدك اكتر. في بعد كده القطعة العسل دي بتاعة التحف والنجف، اي حاجة عايزة تطردي منها الاتربة. بصوا الجمال، بصوا النعومة، تحفة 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 تحفة. تمام، دي بستخدمها لو عندك انتريه مثلا فيه بيبقى فيه انتريهات كده فيها حفر وحاجات، الاخشاب التحف، اي حاجة فيها بقى ايه تعريجات كتير، دي هتسهل معاكي الدنيا خالص خالص خالص. تمام، وخلي بالكوا دي من شركة هوفر اصلا، يعني دي قطعة أصلية من شركة هوفر بتركب على المكنسة عادي. القطعة دي للتجفيف والشفط الأتربة من الأماكن الضيقة. تمام، القطعة دي ممكن أشغلها كبلاور ويسحب الأتربة من الأماكن الضيقة اللي بتبقى في ركن الأنتريه. ممكن ممكن أطرد التراب بالبلاور من الكمبيوتر مثلا، أشفط الهواء مثلا من اللي هي الركنات اللي جنب الحيطة دي، يعني كذا حاجة. وفي نفس الوقت لو شغلتها بلاور ممكن انشف بيها السجادة او الانتريه او الحاجة. يعني هي بتستخدم في شفط الاتربة من الاماكن الضيقة والاركان، وللطرد بنستخدمها لطرد اي اتربة من اي مكان. نيجي للقطعة دي. القطعة دي هي اللي انا بكنس بيها من الاخر كده، بكنس بيها المراتب الانتريه وبتشفط كمان حشرة الفراش.
يعني القطعة دي بتشفط حشرة الفراش. وبصراحة الراجل عمل تجربة عملية قدامنا كانت فظيعة يعني. سحب بس مش بدي، سحب بجزئية تانية يعني حشرة الفراش، وفعلا حطها في ألمونيوم كده، ورق الألمونيوم، وولع النار من تحت الورقة، وفعلا طلعت ريحة غريبة يعني، اللي هو أكيد التراب ما بيعملش الريحة دي. فكانت تجربة غريبة بصراحة، اللي هو ايه ده متوقعناش الموضوع ده. فدي كده بتسحب حشرة الفراش من الانتريه ومن المراتب. نيجي بقى للمكنسة نفسها. زي ما انتوا شايفين، انا اول ما شفتها قلت ايه الانسان الآلي ده فيها كأنها عينين كده، وهنا بتركب عشان تبقى مكنسة كهرباء. تمام. زي ما انتوا شايفين الميزة اللي فيها ان ليها مكان للف السلك فيه. شايفين الاماكن بتاعت لف السلك اهي، حلوة جدا جدا جدا. وعايزة ابهركم بالمكان هنا اهو. هنا بقى بتركبيها برضو عشان تشتغل كبلاور. شايفين هنا برضو حاطين قماشة عشان لو في اي حاجة ما تدخلش جوه. تمام. هنا بيركب بيتعمل كبلاور. هنا بقى بيركبها عشان تشتغل مكنسة كهرباء. بتتفتح ازاي؟ بالجنب كده اهي، ومن الجنب هنا برضو تكه لفوق بتفتحيها، تمسكي طبعا الجزئين دول وبتشيليها لفوق. طبعا انا عشان ايه حاطه السلك فمش هتتشيل. السلك ما شاء الله طويل برضو حلو، فدي برضو من ضمن الميزات الجميله اهي. شايفين الساعه بتاعتها؟ الساعه بتاعتها بتشيل لغايه 20 لتر، بتشيل ميه لغايه 20 لتر. تمام. في هنا بقى، هنا زي ما احنا شايفين الجزئيه دي بتلم، شايفين الاتربه والاوساخ، طبعا كل ده عايز يتغسل. دي بقى اختراع، دي لما الميه بتتملى في الجردل ده بتفضل تطلع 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 لغايه ما توصل هنا، فتكتم الموتور، المكنسه توقف المكنسه خالص، توقف ما تشتغلش عشان الميه ما تضرش الموتور. فدي ميزه حلوه قوي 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 قوي. تمام. فدي عجبتني قوي برضو. وفكره البتاعه اللي بتلم الاوساخ دي برضو عشان ما تتراكمش جوه حلوه قوي برضو، وحمايه ليها وحاجه زي الفل اهو. ده بيتركب هنا اهو، هبقى اوريكم طريقه تركيبه يعني بعد كده، بس ده بيتركب هنا عشان لما تستخدميها كمكنسه كهربائيه. طيب الجهاز ده ايه المميزات اللي فيه؟ المميزات اللي فيه هو فيه بلاور، فيه مكنسه سجاد ومكنسه مفروشات، فيه كمان مكنسه كهرباء بستخدمه في الغسيل، الانتريه، السجاد، غسيل ومسح الارضيات. تمام. ممكن تمسحي بيها الحيطان بتاعت السيراميك بتاعت المطبخ والحمام. فكل دي مميزات حلوه قوي فيها، وكمان سهله الاستخدام، وكل ده في جهاز واحد، مجرد ان انت بتشيلي قطعه وتركبي قطعه، لا اكتر ولا اقل. الميزه اللي فيها كمان ان انت بتحركيها زي المكنسه الكهرباء بالظبط، فمفيش بقى صعوبه ولا تقعدي تدعكي بايدك جامد ولا ايدك توجعك ولا الكلام ده خالص. في انا شايفاها بقى ميزه، وفي ناس تانية تشوفها عيب، ان المسحوق بيتحط خارجي. يعني انا بحط المسحوق اللي انا عايزاه ايا كان ماركته ايا كان نوع، عايزه احط كلور، عايزه احط ديتول، عايزه احط ايا كان اللي انا هحطه هنا وهرشه، ما بيعديش على مجرى جوه الغساله، فلما بيعدي على مجرى بيسده. دي حاجات بصراحه كانت وحشه، وعن تجربه وماركه محترمه جدا، وبسبب ان بيتحط المسحوق جواها سد المجرى بتاع الميه بتاعه. فدي ميزه عجبتني. في ناس تانية تقولك لا ده عيب، ده كده مش حاجه حلوه. كل واحد ورأيه يا جماعه، بس انا شايفه ان كده افضل كتير ان يكون المسحوق خارجي. تمام. لو عايزه تعمليها تعطير فيها كمان
قصة التعطير هتحطي المعطر هنا على الجزئية دي، وهتشغليها كبلاور على الانتريه بقى، على السجاد، على ايا كان الحاجة اللي انت عايزة تعطريها، هتشغليها كبلاور طرد للهواء. وهي ايه، تطلع الهواء بالمعطر، لكن ما ترشيش معطر بقى ولا حاجة من الحاجات دي. بس كده انا النهارده طبعا وريتكم كده سريعا الجهاز. تمام، طبعا معايا كتالوج، بس كتالوج في الشنطه بقى مش هطلعه دلوقتي. هم 4 قطع جايين معاها، اما باقي القطع بقى دي انا شارياهم. كل قطعه من دول ليها سعر لوحدها. تمام، عشان نبقى فاهمين. اللي عايز يكتفي بالقطعه دي هيكتفي، اللي عايز يشتري اضافات هيشتريها طبعا، بس انا حسيت الاضافات مهمه بصراحه. بس ان شاء الله بقى في الحلقات الجايه هوريكم الاستخدامات بتاعتها. هي سعرها الاصلي بالقطعه دي بس عامله 4000 جنيه من غير القطعه الاضافيه. المره الجايه بقى هبقول لكم القطعه الاضافيه بكام. تمام، واستخداماتها هوريها لكم عملي ان شاء الله. طبعا ما تنسوناش بقى لو الفيديو عجبكم تعملوا لي لايك واشتراك، وتقولي لي رايكم فيها ايه، وهل اتسرعت ولا كان في حاجه احسن. لان انا بصراحه قعدت اقارن كتير قوي عقبال ما استقريت عليها بصراحه، يعني قعدت تعبت جدا جدا عقبال ما قلت خلاص هجربها وامري لله. بس طلعت تستحق التجربه. فلو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك.